طبيب يفاجئ العالم. يكشف أن سبب جميع الأمراض هو شيء واحد، وأن علاجهم مكون واحد لجميع هذه الأمراض، وهي التهاب وتضخم البروستاتا والضعف والإصابة بالعقم ومرض السكري وأمراض القلب والتهابات الجسم وتشمع الكبد وحصوات الكلى وتساقط الشعر وضعف المناعة. ستتعرف معنا اليوم من خلال قناة الوصفات الزوجية على علاج فعال لكل هذه الأمراض بأقوى مضاد حيوي طبيعي ضد الأمراض، إنه الثوم. نعم، هذا النبات العملاق الذي يجهل الكثير فوائده الجمة للصحة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، نريد أن نجمع 1,000,000 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت الثوم، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. فوائد الثوم لا تعد ولا تحصى، ولذلك تجده في جميع المطابخ حول العالم. هنالك عدد لا يحصى من الأدلة التي تثبت أن للثوم استعمالات طبية منذ آلاف السنين لدى حضارات مختلفة حول العالم. فيعتبر الثوم واحدا من الأطعمة الأكثر فعالية للحفاظ على الصحة، حيث أنه يستخدم طبيا في علاج الكثير من الأمراض. فيساعد الثوم في علاج مشكلة البروستاتا لدى الرجال والضعف، ويساعد في علاج العقم، ويحسن مستوى السكر في الدم، ويعالج الضغط المرتفع. ويعتبر الثوم مكونا رئيسيا لعلاج أمراض الكبد ومشاكل الدورة الدموية والجهاز الهضمي. وينصح الكثير من خبراء التغذية العلاجية بتناوله يوميا. فجميعنا يتوفر الثوم في منزله، ولكن من المهم أن نأكل بوعي حتى نتشافى بوعي. ويجب علينا أن نعرف ما هي أسرار الثوم العلاجية والتغذوية. في البداية يجب عليك أن تعرف أن الثوم من أقوى المضادات الحيوية الصحية والطبيعية، والذي إلى هذه اللحظة لم يكتشف له أي مقاومة ضد الأمراض مثل المضادات الحيوية الأخرى أو الكيميائية، حيث من الممكن أن يعاني جسم الإنسان من مقاومة المضادات الحيوية عند الإفراط في تناولها. ولكن ما يميز الثوم أنه يستخدم في مقاومة كافة أنواع العدوى، سواء البكتيرية أو الفيروسية أو الفطرية. وبالمقارنة مع المضادات الحيوية الأخرى فهي متخصصة فقط في مقاومة البكتيريا. أما الثوم يمكن أن يتعامل مع 3 أنماط من العدوى بمنتهى القوة والفعالية. ولكن نأتي الآن لأهم الأسئلة في مقطعنا، وهي كيف نستخدم الثوم؟ ومتى نستخدم الثوم؟ وما هي الطريقة الأفضل للحصول على جميع فوائد الثوم؟ يمكن أن نستخدم ونتناول الثوم بكل أمان بطريقتين، وهما بلع فص الثوم كامل كما هو، وهو تناول الثوم عن طريق المضغ، أو هرس الثوم وتقطيعه إلى قطع صغيرة وإضافته مع بعض المواد الغذائية الأخرى. وتمتاز كل طريقة من هذه الطرق بفوائدها الخاصة. أولا، بلع الثوم. يفضل بلع الثوم على معدة فارغة لمن لا يعاني من مشاكل في الأمعاء. أما الأشخاص الذين لديهم حساسية من بلع الثوم على الريق فيمكنهم أن يقوموا ببلع فص من الثوم بعد تناول وجبة الإفطار، دون الخوف من تأثيرات ذلك على المعدة، خصوصا لمن يعاني من الحموضة وآلام المعدة والقولون. ولكن ما هو السر في بلع فص الثوم؟ يكمن السر في عملية البلع نفسها، حيث لا ينكسر فص الثوم بل يبقى مكتملا حتى يصل إلى المعدة. وتتميز المعدة بكونها وسط قاعدي، ستعمل على تفكيك فص الثوم وتخرج منه تلك المواد الفعالة التي تسمى الأليسين، والتي تحمل صفات مقاومة للبكتيريا والفيروسات والفطريات. فيبدأ الثوم بعملية تطهير الأمعاء والقولون. الأشخاص الذين يعانون من الديدان المعوية، وأيضا الأشخاص الذين يعانون من التهابات القولون، يقوم الثوم بعلاجها وتطهيرها. فيعمل الثوم على تطهير كافة المسار الذي يمر به حتى يستقر في الأمعاء. كما أن الثوم يحفز هرمون الكورتيزون الذي يعتبر مضاد للالتهابات والأكسدة، والتي هي نفس صفات الثوم، وبالتالي يعمل على رفع مناعة الجسم ويساعد في خفض الكوليسترول الضار LDL. ويحتوي الثوم على مادة السيلينيوم، والتي لها تأثير في علاج التهاب وتضخم البروستاتا لدى الرجال. ثانيا، مضغ الثوم. ويقصد بذلك هو تكسير أو طحن وهرس فص الثوم بالأسنان، الأمر الذي يحفز على خروج رائحة
رائحة الثوم، وذلك بسبب وجود مادة الأليسين التي في هذه الحالة تفقد جزءا من فائدتها، ولكن بالرغم من ذلك تخرج لنا مواد فعالة أخرى ذات علاقة بالدورة الدموية والقلب وتعزيز الكوليسترول وتخفيض الدهون الثلاثية، وتقوم تلك المواد على تنظيف الكبد من الدهون، الأمر الذي يجعل من الثوم خصائص حارقة للدهون، خاصة الدهون المتراكمة على الأعضاء مثل الكبد. فحين تتراكم الدهون على الكبد يتسبب ذلك في خلل في الجسم، مما يؤدي إلى مقاومة الأنسولين، والتي تصبح مؤشرا خطيرا لبداية إصابة الجسم بمرض السكري من النوع الثاني. لذلك ينصح بتناول الثوم مضغا حتى يعمل على تفتيت تلك الدهون المتراكمة، ويساهم الثوم على رفع الحساسية لهرمون الأنسولين في الجسم، وبالتالي سوف تقل مقاومته ويعود الأنسولين لطبيعته. وتناول الثوم بأي طريقة سوف يعود على الجسم بالفوائد الجمة، لأن الثوم يعمل على الجمع بين الإليسين والمواد الفعالة الأخرى، ومن هنا يثبت أنه صيدلية علاجية كاملة. وبالإضافة إلى الصفات الأساسية للثوم مثل كونه مطهر ومضاد للالتهابات ومضاد للبكتيريا ومضاد للفطريات ومضاد للفيروسات ومنظم لسكر الدم ومعالج لأمراض القلب ومخفض لضغط الدم المرتفع ومكافح خارق ضد السرطانات المختلفة، والتي من أبرزها سرطان البروستاتا. ولا يمكننا أن ينتهي مقطعنا بدون تزويدكم بأفضل وصفة صحية للثوم، والتي يوصي باستخدامها أفضل أطباء التغذية العلاجية، والتي توصي باستخدام الثوم كتحاميل وتوضع في فتحة الشرج. وهذه الطريقة فعالة في علاج الكثير من الأمراض، ومنها طرد الديدان وعلاج التهابات البروستاتا وعلاج العقم وتحسين مستوى السكر في الدم وضبط معدل ضربات القلب ومعالجة التهابات وتشمع الكبد، وكما يعزز من مناعة الجسم. ويتم تطبيق الوصفة عن طريق اختيار فص واحد من الثوم متوسط الحجم، ويتم نقله بزيت الزيتون لفترة تزيد عن 3 ساعات حتى يصبح ناعما وطريا ولا يقوم بجرح الجسم عند استخدامه. وتعتبر هذه الوصفة مناسبة لكافة الأعمار. وإذا كنت تواجه صعوبة في تطبيق هذه الوصفة سوف نعرض عليكم وصفة بديلة تقدم نفس الفوائد الصحية للجسم، والتي يجب عليك تضمينها للنظام الغذائي، وخاصة في وجبة الإفطار على الأقل مرة واحدة في اليوم. ونتحدث هنا عن وصفة لبن الكفير أو لبن الأكل كامل الدسم المدعوم بالبكتيريا الطبيعية والمفيدة للجهاز الهضمي والقولون والأمعاء. ونقوم بهرس فص من الثوم وإضافته إلى كوب اللبن، ويمكن تعزيز هذا المزيج بإضافة بعض أنواع الحبوب أو البذور مثل بذور السمسم أو بذور الشيا، وإضافة ملعقة من عسل النحل للتحلية. ويتم تناول هذا الكوب في الصباح الباكر أو على وجبة الإفطار. ماذا يحدث في جسمك عند بلع أو مضغ الثوم؟ يعزز الجهاز المناعي. تناولك للثوم يوميا سوف يحفز من إنتاج خلايا الدم البيضاء في الجسم عن طريق زيادة الجلوتين، وتعتبر خلايا الدم البيضاء هي الخلايا المناعية التي توفر الحماية ضد العدوى، في حين أن الجلوتاثيون مضاد قوي للأكسدة يحمي الخلايا المناعية من خطر الجذور الحرة، وبالتالي سوف تنعم بمناعة قوية قادرة على مقاومة الكثير من الأمراض والفيروسات. يقلل ضغط الدم. يقلل تناول الثوم من ضغط الدم عند المرضى الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم، فهو يقلل من ضغط الدم عن طريق زيادة الكالسيوم وتقليل مستوى البروتين التفاعلي سي، والذي يتسبب في الالتهاب وارتفاع ضغط الدم. من ناحية أخرى يلعب نقص الكبريت دورا في ارتفاع ضغط الدم. يمنع تساقط الشعر. يحتوي الثوم على مادة الستريود الذي يعالج الصلع، وهو نوع من أمراض فقدان الشعر الذي ينتج من الخلايا المناعية التي تهاجم بصيلة الشعر. وقد يمنع ثنائي كبريتيد الدياليل في الثوم على الاستجابة المناعية الذاتية وتحفيز إعادة نمو الشعر عن طريق زيادة الخلايا المثبطة للمناعة. يعالج البروستاتا. يحتوي الثوم على مركبات طبية تساهم في علاج البروستاتا، فتناول الثوم يقي أيضا من الإصابة بسرطان البروستاتا لدى الأشخاص الأصحاء. وكما ثبتت دراسة علمية حديثة أجريت في عام 2022 تبين أن الرجال الذين يتناولوا الثوم ضمن نظامهم الغذائي تقل احتمالية إصابتهم بتضخم البروستاتا الحميد بنسبة 77%. وفي دراسة أخرى أجريت على الرجال تم الإشارة أنه من المحتمل أن يكون للثوم تأثير مثبط على تضخم البروستاتا الحميد، لذلك يعد الثوم أقوى علاج طبيعي لالتهاب وتضخم البروستاتا. كيف تتناول الثوم لعلاج البروستاتا؟ كل ما عليك فعله هو إحضار 3 فصوص من الثوم ونصف فنجان من زيت الزيتون وملعقة عسل نحل طبيعي وملعقة من حبة البركة. طريقة التحضير: أولا نقوم بهرس فصوص الثوم جيدا، ومن ثم نقوم بمزجهم مع نصف فنجان من زيت الزيتون ونضيف إليهم ملعقة حبة البركة ونخلط المزيج جيدا، وفي النهاية تضع على المزيج ملعقة عسل النحل، ومن ثم نضع
نضع المزيج بالكامل في وعاء يمكن إغلاقه، ونضع المزيج في الثلاجة لمدة 3 ساعات، ونتناول منه ملعقة يوميا قبل النوم ب30 دقيقة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.